وعلى شرط انه تكون مسوره بجدار من البلوك. 100,000 فالحين اكثر من 100 دنم مثل ما لك شايف. بدي اخرب بيتهم واسحب الرخصة منهم فورا. شو مفتكرين املاك الدولة لعبه؟